Welcome my student again to unit number 4 period number 1. مرحبا بك يا عزيزة الطالبة في الوحدة الرابعة الدرس الأول part number 1 وحنشرح مع بعض الجزء الأول الذي يتعلق بالمين فوكاب الموجودة في الدرس. On page number 39 في صفحة 39 let's start together. The title of our unit going places الذهاب إلى أماكن أو زيارة الأماكن. من هو الذي يزور الأماكن المختلفة؟ نسميه ب visitor or traveler or tourist. هو سائح أو زائر أو مسافر لهذه الأماكن. In Palestine you can travel and see Jerusalem. Also you can find القلط Valley and we have the Church of Nativity. القدس وادي القلط وكنيسة المهد وأماكن أخرى ممكن زيارتها في فلسطين as a tourist كسائح أو زائر لإلها. Here our period درسنا لليوم اللي قدامنا period number 1 والتايتل تبعنا going places. عندنا السؤال الأول قبل ما نبدأ فيه يا ريت نطلع مع بعض. We have here some pictures. في عنا مجموعة من الصور اللي قدامنا. All of the pictures if you noticed إذا أنت لاحظتي في كل الصور we have some visitors, some travelers and tourists. كل الكلمات التي ذكرتها تحمل نفس المعنى. tourist أي سائحين أو visitors زوار أو travelers مسافرين. طبعا أكيد اللي حيكون معهم ويرشدهم هو tourist guide هو مرشد سياحي. والمعروف المرشد السياحي gives information بيعطي معلومات عن الأماكن الأثرية المختلفة. Now the subheadings العنوان الفرعي أو عنوان التكست تبعنا the step on tour guide. the step on أي خطوة لقدام. step on tour guide أي مرشد سياحي متقدم أو متطور. إذن اليوم درسنا لن يتحدث عن المرشد السياحي العادي من يعطي معلومات فقط. لا it will talk about the step on tour guide أي المرشد السياحي المتقدم. Now here the text التكست اللي قدامنا النص قدامك. We have 1 2 3 4 paragraphs. عنا 4 من الفقرات أكيد حنتعرف عليها. قبل ما نبدأ تعال نشوف سؤالنا الأول إيش بقول. Discuss these questions in pairs or small group. تعال نناقش الأسئلة بسرعة مع بعض. Number 1. Would you like to work as a tourist guide؟ هل تود أن تعمل كمرشد سياحي؟ طبعا السؤال شخصي. You can say yes or no. أنت بتقدر تقولي أو لا حسب رغبتك. Question number 2. What are the advantages and disadvantages of this job؟ ما هي المزايا والعيوب disadvantages أي العيوب لهذه الوظيفة وظيفة التورست جايد أعني. طبعا كمزايا لهذه الوظيفة ممكن تكون الانترتينمنت الانجويمنت. انت حتستمتعي when you travel with people لما تسافري مع الناس كمرشد سياحي. But the disadvantages it is full of tiring يعني هي تكون مليئة بالتعب. تعال نشوف الإجابة. It is full of entertainment هي مليئة بالاستمتاع as we can travel everywhere. إحنا بنقدر نسافر في جميع الأماكن فهذا متعة لإلنا. The bad thing disadvantage يعني is that it's very tiring إنها متعبة أكيد مليئة بالستريس أيضا بالضغط علينا كمرشد سياحي. Question number 3. What do you think tourists want when they visit a country or city؟ وماذا تعتقد أن tourists visitors travelers أي السياح أو الزوار يريدون when they visit a country or city عندما يزورون مدينة أو دولة ماذا يحتاجون؟ They أكيد want to know information يمكن بدهم يعرفوا معلومات maybe they want to live real life يمكن بدهم يعيشوا حياة واقعية مع الناس يتفاعلوا معاهم. شوف إجابة السؤال. They want to live real life هم يحتاجون أن يعيشوا حياة واقعية and interact with people ويتفاعلوا مع الناس. الآن الزائر أو المسافر أو السائح لا يحتاج معلومات
لأن النت مليء بالمعلومات، إذن هو يحتاج to interact أي يتفاعل or live real life ويعيش حياة واقعية. أوكي، زي ما اتفقنا النص اللي قدامنا يتكون من 4 paragraphs and we are going to have 4 main ideas. يا ريت تقرأ الفقرات وتقرأ الأفكار وتقومي بترتيب هذه الأفكار على جميع الفقرات في درسنا. تعال نقرأ الأفكار الأساسية الموجودة عندنا. What do tourists prefer؟ طبعا أنا مش مرتباهم. What do tourists prefer؟ ماذا يحتاج أو يفضل السياح؟ Successful step on guide وما how to be successful as a step on guide. كيف يكون المرشد السياحي المتقدم ناجح؟ step on tour guides ومن هو الستيب on tour guides؟ بدنا معلومات عنه. tour guide job ووظيفة التور جايد. يا ريت تقرأي لحالك الدرس وتحاولي ترتبيها. تعالي نرتبهم مع بعض. نمبر 1 هنتعرف على tour guide job، بدنا نعرف شو هي وظيفة المرشد السياحي. نمبر 2 بدنا نعرف what do tourists prefer، ماذا يفضل السياح. نمبر 3 بدنا نعرف step on tour guides ومن هم المرشدين السياحيين المتقدمين. Number 4 and the last successful step on guide. Successful step on guide يعني كيف يكون المرشد السياحي المتقدم ناجح أو ما هي مميزات المرشد السياحي المتقدم الناجح. إذن أصبح لدينا 4 paragraphs هنتعرف عليها. قبل ما نشتغل على الفقرات لازم نتعرف على المين فوكاب الموجودة عندنا في درسنا. Look here to the picture. We have money. أكيد إحنا بندفعها when we bought lots of things, so we will have expenses. expenses عندما نشتري مجموعة من الأشياء سوف ندفع أو هذا يكلفنا expenses أي نفقات. extra things to pay. extra things to pay أي نفقات احنا نقوم بدفعها مقابل مجموعة من الأشياء. demand. demand means look to the woman here. things that people want from you. أكيد كمرأة هناك طلبات كثيرة من خلال العائلة طبعا من خلال الأطفال. So women or mothers have lots of demands from their families. أكيد لديهم الكثير من الطلبات تأتيهم من العائلة. نشوف كمان here we have due to. It means because of. due to means because of أي بسبب. due to look to the picture. He didn't go to school due to his illness. هو لم يذهب للمدرسة due to أي because of أي بسبب his illness مرضه. ويجب أن نستخدم بعد due to noun أي اسم. due to تساوي because of ويجب أن نستخدم بعدها noun مثل كلمة illness مرض. Look to this picture here. This is for Yasser Arafat, the president, and this is a monument. Monuments means statues and buildings for famous people or events. Statues أي نصب تذكاري and buildings أو مبنى أو بناء معين for famous people لأشخاص مشهورين or events أو أحداث مشهورة. monuments. Okay. Now here look to this. أكيد حنشوفها كتير على المحلات لما تغلق للصلاة for example and it says sorry temporarily closed. إنه مغلق مؤقتا. إذن temporarily means for a short time. temporarily for a short time أي لوقت أو برهة من الوقت أو فترة قصيرة. The opposite constant أي بشكل دائم. temporarily بشكل مؤقت. constant بشكل دائم. Now lots of students nowadays الكثير من الطلبة الآن الذين يتعلمون من خلال التعلم الإلكتروني they can pick it up. They learn something without lessons. هم يتعلمون الأشياء بدون دروس. So picked it up
بمعنى يفهمها بدون درس، أو زي ما بنقول يلتقطها أي يفهمها ويستوعبها بسرعة بدون دروس، بدون أي أحد أن يعطيه درس. إذن picked it up. picked it up. Okay. Now here we have lecture. Lecture, it's a verb and a noun. Lecture بمعنى يحاضر، lecture محاضرة. And here it means talk like a teacher، أن تتحدث كمدرس. And this is طبعا a picture for a lecture. And إن شاء الله in the university في الجامعة إن شاء الله you will take lots of lectures، حتاخدي كثير من المحاضرات. Now look to these people. All of them, they are interact with each other. They are talking, they are working, they are eating. So interact means have a two-way relationships. A two-way relationships أي يتفاعل مع الآخرين. Interact. Okay, now here we have an exercise. Okay, the exercise in your book. Here, number 2, replace the underlined words and phrases in these sentences with words and phrases from the text. The words and phrases are in the same order as in the text. مطلوب منا to replace أن نستبدل the underlined words الكلمات المخطوطة زي ما انت شايفة with words from the text من كلمات من درسنا حسب ما احنا أخذناها في بداية الدرس. Let us start. Number 1. As well as the hotel bill, there were a few other extra things to pay for. اللي حنستبدله هو extra things to pay for. تعال نشوف بس الجملة شو معناها. As well as the hotel bill، أيضا بجانب فاتورة الأوتيل there were a few other، هناك القليل من extra things، الأشياء الإضافية to pay for، اللي تدفعها لها. ما هي الأشياء الإضافية التي تودين أن تدفعيها مقابل أشياء اشتريتيها؟ It means expenses. expenses أي نفقات. Number 2. My job is dealing with public. إن وظيفتي هو التعامل مع العامة. There are a lot of things that people want from me. هناك الكثير من الأشياء التي يطلبها الآخرين مني. وماذا نعني بأشياء يطلبها الآخرين منك؟ هي demand. Number 3. His success as a tour guide، إن نجاحه كمرشد سياحي is because of بسبب his local knowledge، بسبب معرفته المحلية. ماذا تعني because of؟ yes، برافو عليكم due to. Number 4. The city has a lot of statues and buildings that celebrate famous people or events. إن هذه المدينة تحتوي على الكثير من statues النصب التذكارية and buildings والمباني that celebrate التي تمجد أو التي دائما celebrate أي تحتفل of famous people بالناس المشهورين or events أو الأحداث المشهورة. إذن النصب التذكاري means monuments. Number 5. I am only doing this job for a short time. إنني أقوم بعمل هذه الوظيفة لوقت محدود until I find something better، حتى أجد شيء أفضل. It means temporarily. Yes. Number 6. Nobody taught me how to play the piano. لا يوجد أي شخص علمني كيف أقوم بعزف البيانو. I just learned it without having lesson. لقد تعلمتها بدون أخذ دروس. It means yes. Picked it up أي تعلمتها بدون دروس. Number 7. She hates it if any of her friends talk to her like a teacher. هي تكره أن يقوم أصدقائها بالتحدث معها كمدرس. It means lecture أي بمعنى يقوم بعمل محاضرة ويحاضر. What I like about my teacher is his ability to have two-way relationships with his students. ما أحبه عن مدرسي هو his ability مقدرته بعمل two ways التفاعل with his students، تفاعله مع طلبته. إذن interact means أن يتفاعل مع الآخرين. هذا هو الجزء الأول من المين فوكاب الموجودة عنا في درسنا. في عنا في page number 39
Here we have a box. في عنا صندوق مطلوب مني أكمل الصندوق. تعالوا نشوف مع بعض على ماذا يحتوي هذا الصندوق. Here we have verb, noun and adjective. ماذا نعني بverb؟ أي فعل. noun اسم. adjective صفة. نشوف الكلمات المعطيني إياها. demand يطلب. demand طلب أي هي verb وناون. الadjective منها demanding أي مطلوب. challenge هي verb بمعنى يتحدى وهي أيضا noun challenge بمعنى تحدي. الadjective challenging أي كله تحدي، صفته أنه كله تحدي. surprise بمعنى يفاجئ. النون منها a surprise مفاجأة. الادجكتيف حضيف لها ing زي ما ضفنا لديماند وزي ما ضفنا لتشالنج حتصبح surprising أي مفاجئ. Here we have conclude بمعنى يختم. النون منها conclusion. conclusion أي خاتمة. الادجكتيف برضو الصفة حنضيف لها ing. concluding أي اللي هي الفقرة تعتبر أو صفتها بأنها الخاتمة للأشياء. الفيرب عندنا decide يقرر. النون decision قرار. الادجكتيف أيضا حنضيف له ing deciding أي صاحب قرار. الآخر عندنا verb provide بمعنى يزود. النون منها provision ما في منها adjective. تعالي نشوف الإجابات عندنا هيها موجودة. الإجابات الناقصة عليك بتقدر تكمليها في الصندوق. طيب بإيش بفيدنا هذا الصندوق؟ هذه تعتبر parts of speech هي أجزاء الكلام verb noun adjective. إحنا حنتعلم منها how to use them in sentences. حنتعلم كيف نستخدمها في الجمل بطريقة صحيحة. تعالي نشوف الصورة اللي قدامنا. This situation is very challenging. This situation is very challenging. challenging هين حسب الصندوق اللي احنا شفناها لقيت شو نوعها، هل هي noun, verb or adjective؟ It is adjective. challenging adjective. بنقول انه مباشرة بعد وجود الverb to be اللي هم الverb to be تبعونا am, is, are or الماضي منهم was were لازم نستخدم مباشرة لازم نستخدم adjective. إذا كمان مرة بقول طالما في عندي verb to be في الجملة من الصندوق تبعي شو أستخدم؟ adjective. مين هم الverb to be؟ am, is, are أو الماضي منهم was were. طيب نشوف الجملة اللي بعديها. look to these two girls they are playing football عمالين بيلعبوا كرة القدم. This is the last ولا sorry not football it's basketball لأنها ماسكاها بإيدها. This is the last and deciding match. What part of speech شو نوعها من أجزاء الكلام اللي قدامك deciding؟ it is طبعا adjective. This is a noun for match. match is a noun. وطالما في عندي noun اللي قبلها لازم يكون إيش؟ adjective. deciding إحنا اتفقنا حسب الجدول شو نوعها؟ adjective. طالما عندي match noun يسبق دائما الnoun صفة. إذا طالما في عندي فراغ مثلا جايبني جملة وحطت لي فراغ وكاتب لي هنا match في نهاية الجملة، إذا ماذا يسبق الnoun؟ أي من هو الذي يصف الnoun؟ هو adjective صفة تصف الnoun. إذا هذا adjective. إذا كل adjective بعديه noun وكل noun قبله لازم يكون إيش؟ adjective. تعالي نشوف this picture and this sentence. The weather is very hot. إن الجو حار جدا. The demand for eating ice cream is increasing. The demand. شو نوع demand هنا؟ This is a noun. طالما في عندي هنا article اللي هي أدوات التعريف، وأدوات التعريف في اللغة العربية الوحيدة هي ال التعريف the. عندنا باللغة الإنجليزية في عندنا مجموعة من الارتكلز the الA والآن لازم تتبع مباشرة بإيش؟ بناون. إذا أنا عندي هنا في بداية الجملة قايل لي ذا وجايب لي فراغ في الامتحان. ذا شو بدي استخدم وراها؟ بتستخدم ناون. إذا صارت ذا demand. ما بنفع أقول ذا demanding، لازم أقول ذا
demand لأنه بعد الارتكلز أدوات التعريف شو بنستخدم noun. طيب افرضي معطيني هو ذا وحاطط لي فراغ ومعطيني الناون، يعني جايب لي في الجملة ذا ومعطيني ناون. شو اللي بسبق الناون؟ زي ما حكينا قبل بشوي، الصفة اللي بتصف الناون. عشان نفهم أكتر لازم نشوف السؤال المودينا إياه في الكتاب. بقول now use words from the table to complete these sentences. استخدم الكلمات الموجودة عندك في الجدول عشان تكمل هذه الجمل. طبعا يعتمد إكمالك على الجمل على شيئين. الأول هو أن تختار الكلمة المناسبة للجملة. الثاني أن تختاري يعني حسب البارت اوف سبيتش اللي هو أجزاء الكلام، هل هو noun verb أو adjective اللي حتستخدميه. Number 1 This situation is very فراغ there are a lot of problems we need to solve. This situation is very جايب لي فراغ قبلها في عنا is الverb to be. شو نستخدم هنا؟ هنستخدم adjective زي ما اتفقنا. مدام في verb to be شو نستخدم بالفراغ اللي جاي وراها؟ adjective. إذا هستخدم أنا challenging. the situation الموقف هذا مليء بالمغامرة، كله مغامرة وكله تحديات. there are a lot of problems هناك العديد من المشاكل we need to solve نحتاج لحلها. إذا ليش استخدمنا adjective هنا؟ لأنه في عندي verb to be اللي هو is. طالما في عندنا verb to be am is are أو was were لازم نستخدم إيش؟ adjective. Number 2 I don't want to argue about it. إنني لا أريد أن أجادل بسببها أو حول هذا الموضوع. This is my final. فراغ، حاطط لي فراغ. تعال نشوف شو قبل الفراغ. كلمة final شو نوعها من أجزاء الكلام؟ هي adjective. final يعني الأخير، يعني صفة. طيب طالما في صفة، الصفة تصف مين؟ شو بدي يجي بعديها؟ يعني بدي يجي بعديها noun. طيب شو النون المناسب؟ decision. طبعا احنا اخترنا حسب معنى الجملة. الجملة بتقول إنني لا أريد أن أجادل. This is my final. إن هذا قراري الأخير. إذا حنستخدم هنا noun لأنه في صفة، وطالما في صفة قبل إذا لازم يكون بعديها noun. أوكي. Number 3 I find it فراغ إنني وجدتها. إذا بدي أشوف أنا هنا إيش بدي أستخدم، لازم أصفها. شو وجدتها؟ كيفية الحل اللي وجدت عليها صفيها. يعني that doesn't enjoy working as a guide. أنني that he doesn't أنه لم يستمتع بعمله كمرشد. I find it surprising. لقد وجدتها شيء مفاجئ. إذا هنا بس عشان عايزة أوصف أنا كيف وجدتها. surprising مفاجئة. Number 4 the. طالما في article شو لازم يكون فيه هنا؟ لازم يكون فيه هنا noun. طب افرض النون موجود هيو بارت. شو قبل النون؟ adjective. هاي عنا noun. شو قبله كان؟ adjective. طيب جايب لي ذا وحاطط لي noun هنا. شو بدي يكون قبليها؟ adjective. إذا حقول the concluding part إن الجزء الختامي of the essay للمقال summarize يلخص the main points النقاط الأساسية. Number 5 young children إن الأطفال الصغار can be very فراغ. they always seem to want something. إنهم دائما يبدو عليهم يريدون أشياء. تعالوا نشوف الجملة كمان مرة. young children can be الverb to be شو بدنا نستخدم وراها؟ adjective. الادجكتيف المناسب demanding. دايما بيطلبوا عايزين حاجات. إذا بعد الverb to be شو هنستخدم؟ adjective. Number 6 this organization has responsibility. إن هذه المنظمة لديها مسؤولية for the. عنا the شو هنستخدم هنا؟ noun. في أي حاجة هنا؟ لا. إذا هنا أكيد noun. إيش النون المناسب؟ the provision. provision أي التزويد of basic food of those who need it. إذا this organization هذه المنظمة هي لديها المسؤولية للتزويد الأشياء الضرورية أو الطعام الأساسي to those who need it للأشخاص الذين يحتاجونها. Number 7 each team has won twice. كل فريق فاز مرتين. So this is the last and فراغ match
في عنا هنا match noun، وشو بيسبق الناون؟ adjective يصف الناون. ولو لاحظتي قبل الفراغ في and، واو العطف في اللغة العربية، واو العطف اللي بعد اللي قبل واو العطف واللي بعدها في اللغة العربية بتاخد نفس الحركة. في اللغة الإنجليزية يجب أن يكون بنفس الشكل. شو يعني؟ تعال نشوف هاي and اللي هي واو العطف، شو قبلها؟ last adjective. شو بعدها لازم يكون إذن؟ أيضا adjective. إذن هاي دليل تاني إن noun وقبلها لازم يكون adjective، واو العطف قبلها adjective، إذن اللي بعدها adjective. إذن الادجكتيف المناسب deciding match أي اللعبة اللي هي النهائية تعتبر الحاسمة زي ما بنقول. Number 8. In this period of hot to dry weather، في هذه الفترة من الجو الحار الجاف، إيش ورا ذا مباشر حنستخدم noun. إيش النون المناسب for this sentence؟ The demand for bottled water has increased، أي الطلب على زجاجات أو عبوات المياه قد زاد. بهيك بكون درسنا انتهى. Thank you for listening and goodbye.